صباح النور كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وكيف العادة ما تنساوش اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس وتعملوا ال partage باش الفيديو يتبارطاجا le maximum. ما سمعت شي صوت. المهم دابا هاد الصباح هذا حنا في l'hôtel الثاني اللي كنا قلنا لكم ديال تقسيم، ونهبطوا نفطروا ومن موراها بقاو معايا باش نوريكم فين غادي نمشيو. ها هو فطورنا، هذا ماشي بوفي، هذا كيجيبوه لك. voilà كاين hot dog، كاشير، جبن، فرماج، شكلاط. هاد السيجار هذا معمر بالفرماج، العسل، البيضة، الشكلاط، وهاد الشاي ديالهم والخبز. دابا حنا شادين الطريق للمترو، حنا في تقسيم غنمشيو للمترو. راه كاين مترو واحد في تقسيم. شوفوا ليا تقسيم دابا راه 11 ديال الصباح هنايا. شوفوا تقسيم كي داير، ساحة المليون سائح. عرفتي راه بالليل وبنهار 24 ساعة 24 ساعة. شو كي عامرة بزاف. اما الحوانت راه كاع ما كيسدوا على هذا الحساب. المهم المترو عندكم غير محطة وحده كيف وريتكم، من تقسيم حتى لواحد المنطقة سميتها كاباطاس. صافي وكتطلعوا باش كتاخذوا هاد التخام هذا. هاد التخام هو اللي كيديكم directement للسلطان احمد، واللي غادي نمشيو له اليوم هو وقولهانا، حديقة قولهانا. هذا هو التخام. والكارطه ديال المترو راه نفسها كدوزو بها في التخام، نفسها كدوزو بها في البوس، يعني كارطه وحده. ها فين هبطنا. اول حاجة قلنا حيت طرقنا قولهان عاد باش السلطان احمد، فقولهان هي اللي فيها الحديقة الزهور، عاد نمشيو السلطان. une fois غيحطكم هنايا الترام، ها نتوما ها هو le parc. ها هو le parc، نقلبوا لكم باش تشوفوه. شفتوه من هنايا، ها هو الترام لهيه. حنا ندخلوا دابا لهاد الحديقة هادي، وها حنا وصلنا لها. حتى هي كلها راه خضوره وطبيعه، طبيعة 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 ربيعة. شوفوا تشكوس، انا اختكم ولات تتهضر بالتركيه. شوفوا نقول لكم شنو تعلمت. Hoş geldiniz، شي حد كيقول لك زعما كاينه مرحبا بك، كتجاوبوا hoş bulduk. ولا دخلتي شي بلاصة عادي كتقول merhaba. كاينه شكرا teşekkürler، وكاينه günaydın صباح النور، و çıkış هي l'exit يعني الخروج من شي بلاصة، و girmez هي l'entrée شي دخله. المهم الكلمات الاساسية اللي كنتعاملوا بهم. وبطبيعة الحال غنمشيو لديك القنيطره باش نديرو des photos instagrammables كيف العادة. المهم دخلوا عندي الانستغرام، راه غادي نحط تصويرات زوينين تما. من هاد البلايصه الواحد يجي ويدير تصويرات زوينين ديال الانستغرام. نسيت ما قلتش لكم باللي راه الدخلة بالفابور، ما تتخلصوا حتى شي حاجة. شوفوا لي هذا الكتيب هذا، ما عرفتش ديالاش، مهم غير la déco صافي. شفتوا، انا عجبني غير la décoration ديالو. دابا سالينا من هاد حديقة جولهان وغادي نخرجوا من الباب اللوراني باش نمشيو للسلطان احمد. تبارك الله، شوفوا شحال عامر بزاف. باش تعرفوا السلطان احمد شنو فيه، فيه واحد القصر ديال توب كابي، وفيه جامع ايا صوفيا من هذا الاتجاه هذا، وفيه المسجد الازرق. شو بعدا كيعامر بزاف، خلاوها على الله وصافي. واش نلقاو النوبة ولا لا؟ شوفوا هنايا ايا صوفيا، هو هذاك ايا صوفيا. ونشوفوا بشحال الدخلة ونقول لكم، ولكن ما يمتش، انا ما عنديش الصبر نتسنى شي صف يكون طويل. المهم بعدا ما كاينش الزحام الحمد لله. حيدوا صبابطنا وانا معاكم. انا نوقف لكم في شي قنيته باش يبان لكم. هادو قبور ديال السلاطين. شوفوا le design. المهم هاد المعلمة كما تيقولوا، ها فين كاينه، ها السمية ديالها سلطان احمد مدريسيزي. فهمتي هاد التفاصيل ديالهم هنايا، مقبره السلطان احمد الاول. دايرين لكم التفاصيل متى تزادوا. هذا نفسه هنا بالتركيه. واخيرا غادي نلقى الترجمة بالعربية. هما راه ما عندهم لا ترجمه لا ب anglais لا français لا حتى عربية. واخيرا دابا هنايا وصلنا للمسجد الازرق، هو هذاك اللي لهاها. ندخلوا ليه ونشوفوه كاملين. ها انتم les conditions باش تدخلوا للجامع، ممنوع الشورت للرجال وممنوع الشعر يعني بلا زيف للعيالات. وهادو هما التوقيت ديالهم. شوفوا شحال ديال الزحام. صافي وصلت هنا، ما عندي كي ندير ندخل. ها هي هاد البليصه. المهم حنا راه باقي ما دخلناش، لولا يبانوا لك زعما الناس ما دايرينش الزيف، وهذا راه هو المدخل، هو هذاك. حتى اللي ما دايرش الزيف ولا شي حاجة راه تيبيعوهم هنايا، تيبيعوهم. ولكن من الاحسن انك تهزوه معاكم، واخا ما كديروش الزيف تهزوه غير معاكم الا بغيتو تدخلوا ليه، حيت هنا الزيف راه غالي، وزعما ماشي شي زيف زعما شي حاجة اللي راه عادي الزيف، يعني ما يستاهلش هذاك الثمن. وما نصور لكم من برا انا قبل ما ندخل، ما عرفتش واش يقدروا يخليوني نصور لداخل ولا لا. الا خلاوني راه غادي نصوروا لكم. المهم شوفوا الصف قداياش، خصنا نمشيو حتى لهي باش ندخلوا. المهم بسم الله حنا دخلنا. كتدخلوا تتحيدوا صبابكم bien sûr ونمشيو نحطوهم تما. نحطهم هنا خاوي باش نصبروا على خاطرنا. C'est bon. شوفوا باش نقول لكم ان التصوير بالفيديو راه ماشي فحال الواقع، ولكن غير تاخذوا فكرة وصافي. مهم زوين، يعني الا جيتوا لي وشفتوه هكا راه زوين صراحة. هذا الماء ديال الشريب، ها باش مصاوبينه. شوف الايات القرانيه. المهم كبيدات انا رجعت لكم. هذاك توب كابين اللي بغيت نقول لكم ما قدرتش ندخل ليه، راكم شفتوا وريتكم الصف قدايش vraiment طويل، فغادي نبقى هنا حتى يطيح عليا الظلام. فقلت من الاحسن صافي بلا ما ندخلش ليه، ما كتابش وانا déjà شفتو في des vidéos يوتيوب. المهم ما علينا، هذاك توب كابين نقول لكم ديالاش هو قصر سليمان. يعني عرفتوا المسلسل ديال سليمان السلطان المعظم وداك الشيء، بحال داك الشيء اللي شفتو، يعني ال chambre ديال السلطانه الام، les chambres ديال السلطانات كاملين، وال chambre ديال السلطان، وفين كاينين عنده الجواري البلايص ديالهم والحمامات ديالهم، و bien sûr حتى البلاصة ديال المجلس فين كيكون السلطان مع الاتباع ديالو. هذا هو توب كابين، غير هو باش زوين زعما داك ال design وهذا. فما كتبش، ما عندنا ما نديرو. و المهم هادشي كامل اللي بغيت نقول لكم. ticket حيت دابا زرنا المسجد الازرق وايا صوفيا، فال ticket بالنسبة للتركيين 60 ليرة وسعداتهم. ما عرفتش علاش les étrangers دايرين لهم ثمن غير، عرفتوا بشحال؟ 1750 ليرة دابا، 1750 ليرة باش تدخل، باش تقدر انك تاخذ la carte اللي تدخل بها التوب كابين وتدخل بها كاع المآثر التاريخية كامله، 1750 ليره. وكيعطيوك معاه واحد ال guide téléphonique. هذاك ال guide téléphonique ماشي هو اللي كيوريك، غير ملي كتلقى واحد الكتبة بالتركيه ومرقمينها مثلا ب la lettre A ولا واحد ولا هذا، فكطابي غير ديك واحد ولا A، كيشرح لك، كيترجم لك داكشي اللي مكتوب. فصافي هادشي اللي كاين. المهم كبيداتي هنا بغيت نقول لكم تيسالي الفيديو، نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا اللي درت لكم على جولهان، يعني حديقة جولهان، وعلى المسجد الازرق وايا صوفيا. نتمنى يكون عجبكم ونتلاقاو في رحله اخرى ان شاء الله.